محمد رسول الله، محمد رسول الله. أرجو رضاك يا الله، أنت الرحيم يا الله، هبني عطاك يا الله، أنت الكريم منك العطاء يا الله، أنت العظيم يا الله، فيك الرجاء يا الله، أنت الحليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم، كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون، فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. صدق الله العظيم. سمو الشيخ أحمد بن محمد بن راشد آل مكتوم حفظه الله، رئيس مؤسسة محمد بن راشد آل مكتوم راعي الحفل، أصحاب المعالي والفضيلة والسعادة، السادة ضيوف المؤتمر حفلنا الكريم، السلام أول كلمة نستهل بها مؤتمرنا هذا، مؤتمر دبي العالمي للسلام في نسخته الثالثة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام اسم من أسماء الله الحسنى، والسلام رسالة سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم إلى البشرية. والسلام تحية الله التي اختارها للمسلمين. والله يدعو إلى دار السلام ويقول سبحانه: ادخلوها بسلام آمنين. من هنا
من بلد السلام والمحبة والخير، دولة الإمارات العربية المتحدة، ومن مدينة السلام دبي التي يعيش بها مواطنون لأكثر من 200 جنسية في حب ووئام وسلام، ونيابة عن سعادة رئيس مجلس أمناء جائزة محمد بن راشد للسلام العالمي والسادة أعضاء مجلس الأمناء والسادة الضيوف، نرحب بكم جميعا سائلين الله لكم التوفيق والسداد لتحقيق أهداف هذا المؤتمر. الآن مع كلمة رئيس مجلس أمناء جائزة محمد بن راشد للسلام العالمي ورئيس المؤتمر سعادة الدكتور حمد بن الشيخ أحمد الشيباني، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تعاليت وتباركت يا ذا الجلال والإكرام. سمو الشيخ أحمد بن محمد بن راشد آل مكتوم ممثل راعي المؤتمر حفظه الله تعالى، ضيوف وشخصيات مؤتمر دبي العالمي للسلام، أصحاب المعالي والسعادة، السيدات والسادة، الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا اليوم المبارك تطلق جائزة محمد بن راشد آل مكتوم للسلام العالمي مؤتمر دبي العالمي للسلام في دورته الثالثة، ليعبر في مجمل محاوره عن رسالة تطلقها دولة الإمارات العربية المتحدة إلى العالم أجمع، مقتبسة من قيم ديننا الحنيف الذي يكمل ما قامت به وعليه جميع الرسالات السماوية، الداعية إلى السلام ونبذ العنف والحرص على إتاحة الفرصة أمام المهتمين من عقلاء الأمة وحكمائها على تأصيل مبدأ تغليب مصلحة عمارة الكون والحفاظ عليه من خلال إشاعة جو العدل ونبذ الأطماع. من هذا المؤتمر أؤكد على المبادئ التي كرسها صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد راعي الجائزة والمؤتمر ورجل السلام، وهي أن استمرارية الحياة الكريمة والآمنة تأتي من مفهوم السلام المبني على القوة لا الاعتداء، على التسامح وليس الخنوع. ولا يسعني إلا أن أقدم جزيل الشكر والتقدير لكم ضيوف المؤتمر، وأنتم يا من تكبدتم مشقة الترحال، لكم تحيات حكومة دبي ولكم منا كل احترام، والشكر أجزله إلى تلك الجهات الراعية، والتقدير إلى الجهات الحكومية والرسمية التي قدمت الدعم من خلال مؤسساتها وأفرادها الذين هم من مقومات نجاح العمل على مستوى هذه الدورة والدورات السابقة. وأنتم يا من كنتم خير سند لنا من رؤساء وأعضاء لجان، أثبتم في تلاحمكم وتعاونكم مدى حرصكم على إنجاح هذا المؤتمر والسير عاليا بكل ما تقدمه دبي للعالم من نماذج متميزة في شتى المجالات. من هذا الموقع أرفع أسمى آيات التقدير إلى مقام سيدي صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس الدولة حفظه الله، وصاحب السمو الشيخ محمد بن راشد نائب رئيس الدولة رئيس مجلس وزراء حاكم دبي حفظه الله، وإلى أصحاب السمو أعضاء المجلس على كامل الإمارات، وإلى أولياء العهود وجميع المسؤولون. وأدعو الله أن يحفظ الإمارات قيادة وشعبا، وأن يديم الأمن والأمان والسلم والسلام في ربوع العالم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من جزيرة العرب، من السواحل والصحاري والرمال، اجتمعت على أرض واحدة وعلى قلب رجل واحد، واتحدت فصنعت مجدا عظيما برجالها. دولة الإمارات العربية المتحدة ماض يعانق الحاضر ويستشرف المستقبل. دبي إحدى دانات دولة الإمارات العربية المتحدة السبع، إمارة عانق اسمها السحاب، وباتت اسما يتردد صداه عاليا
مع كل إنجاز يتحقق. امتطت العلم والعمل لتواكب التطور المتسارع عالميا، وحملت شعلة السلام إلى كافة أرجاء المعمورة تحت مظلة جائزة محمد بن راشد آل مكتوم للسلام العالمي، جائزة استمدت زخمها من أرض الإمارات، أرض السلام وواحة الأمن والأمان التي ينشدها الجميع. انبثقت هذه الجائزة تماشيا مع الرؤية الثاقبة لصاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس الدولة حفظه الله، وأخيه صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي رعاه الله. وفي الدورة الثانية استطاع مؤتمر دبي العالمي للسلام استقطاب عدد من الأسماء اللامعة وأصحاب الفكر المستنير من كافة بقاع الأرض، ناقشوا خلالها مفهوم السلام من منظور الدين الإسلامي الحنيف، وكشفوا قيم التسامح والاعتدال والوسطية التي تتحلى بها هذه العقيدة السمحة بهدف مد جسور التواصل مع الحضارات الأخرى والتواصل معها تحقيقا للسلام العالمي. 3 أيام وأكثر من 150 ألف زائر كشفت مقدار التعطش للسلام والرغبة في أن يحل في مختلف ربوع العالم المضطرب. زوار من كافة أنحاء العالم، قاعات ضاقت بحضورها، معرض شمل كافة الأدوات الموضوعية لمفاهيم الأمن والسلم العالمي، السلام من وجهات نظر مختلفة، كل ذلك وأكثر احتضنته مظلة مؤتمر دبي العالمي للسلام. دولة الإمارات العربية المتحدة ممارسة عملية للسلام على الأرض تتخطى الشعارات. الإمارات اسم يرادف السلام، ومسيرة حافلة امتدت على مدار 40 عاما هي عمر الاتحاد المجيد لدولة الإمارات العربية المتحدة. سمو راعي الحفل، أيها الحفل الكريم، يشارك في هذا المؤتمر الذي يحمل رسالة السلام للعالم كوكبة من العلماء والدعاة والمتحدثين من شتى دول العالم. الآن مع كلمة الضيوف لمؤتمر دبي العالمي للسلام يلقيها فضيلة الدكتور زاكر عبد الكريم نايق، فليتفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Honorable Sheikh Ahmed bin Mohammed bin Rashid Al Maktoum, Dr. Hamid Shabani, the respected dignitaries, the learned sheikhs, scholars, dais, my respected elders, and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace, mercy, and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala be on all of you. It's an honor and a pleasure for me to be invited for the 3rd time for the 3rd Dubai International Peace Convention. And I would like to thank Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, who is the patron and the driving force behind the Dubai International Peace Convention. Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, he is a visionary. He's a man of vision. He always believes that he wants to do the best. And he has made Dubai a landmark on the map of the world. We have the tallest building in the world, Burj Al Khalifa, the tallest hotel in the world, Burj Al Arab, the biggest mall in the world, Dubai Mall, the fastest lift in the world, the longest toilet in the world, the biggest aquarium, and the list goes on and on.
there is an additional feather in his cap for organizing this Dubai International Peace Convention. This Dubai International Peace Convention is the largest Islamic convention in the Middle East and happens to be one of the few large Islamic conferences held in the world. More than 50,000 people, mashallah, attend over a span of 3 days. And more than 100 million people watch this convention live on Dubai TV, Peace TV, and other satellite channels. And we pray to Allah subhanahu wa ta'ala that may He make this Dubai International Peace Convention larger and bigger every time. Today, at a time when the media is criticizing Islam, when it is spreading misconceptions about Islam, most of the countries in the world don't want the ambassadors of peace to spread the message of peace. At this time, I would like to thank the Dubai government and Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum for giving us ambassadors of peace, the dais of Islam, a platform to spread peace. I'd also like to thank Dr. Ahmed Shabani, the Minister of Islamic Affairs and Awqaf, and the President of the Board of Trustees of Mohammed bin Rashid Al Maktoum Award for World Peace, and the Organizing Committee of the Dubai International Peace Convention for organizing this event. Our beloved Prophet said, it's mentioned in Sahih Bukhari, volume number 4, chapter number 60, hadith number 3641. Our beloved Prophet said, Ballighu anni walau ayah. Propagate even if you know one verse. It's the duty of every person to propagate the message, what he knows. And I request the thousands of people who are attending this conference in Dubai and the hundreds of millions watching on the satellite channels not to confine this message of peace to themselves only. Let them spread it in their family, in their locality, in their city, in their country, in their continent, and throughout the world. One of the objectives of this conference is Peace Pledge Campaign. And I would like all the attendees to pledge for this peace so that it spreads throughout the world. It was the vision of this conference of Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. His vision was a world blessed with peace. And yesterday, the media committee of the Dubai International Peace Convention asked me that how will I be able to describe my mission in 10 seconds? And I said, my mission of life is peace in every home. Our beloved Prophet Muhammad said that Islam will enter every home. And today, mashallah, it's due to these conferences, the satellite channels, that it's possible that Islam is entering every home. And I pray to Allah subhanahu wa ta'ala also to make Peace TV instrumental in making Islam enter every home. I would like to end my talk with the verse I started my talk with, of Surah Al-Imran, chapter number 3, verse number 19, where Allah says, Inna dina indallah Islam. The only religion acceptable in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala is Islam, is peace acquired by submitting your will to Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wan alhamdulillah bil alameen. الآن أتشرف بدعوة سمو الشيخ أحمد بن محمد بن راشد آل مكتوم راعي الحفل إلى المنصة للسلام على السادة ممثلي الشركات والمؤسسات الراعية. المؤسسات والشركات، أرجو من الرعاة البقاء على المنصة
الراعي الفضي الرستماني للاستثمار. الراعي الفضي مجموعة شرف. الشريك الإعلامي مؤسسة دبي للإعلام. الشريك الاستراتيجي هيئة تنمية المجتمع. والشريك الاستراتيجي مركز دبي التجاري. أدعو المصورين لالتقاط الصور التذكارية للسادة الرعاة مع سمو راعي الاحتفال. شكرا للسادة الرعاة. والآن مع السادة رئيس وأعضاء مجلس أمناء جائزة محمد بن راشد للسلام العالمي. سعادة الدكتور حمد بن الشيخ أحمد الشيباني رئيس مجلس الأمناء. سعادة سلطان بن بطي بن مجرن نائب رئيس مجلس الأمناء. سعادة اللواء محمد سعيد المري. السيد الدكتور سيف راشد الجابري. السيد محمد سهيل المهيري. السيد علي خلفان المنصوري. السيد شمس الدين محي الدين. السيد عبد الصمد محي الدين. السيد أحمد عبد الحميد. فضيلة الشيخ عبد السلام محمد. والسيد محسن بن أحمد. أدعو المصورين التقاط الصور التذكارية للسادة رئيس وأعضاء مجلس أمناء جائزة محمد بن راشد للسلام العالمي مع سمو راعي الحفل. شكرا سمو الشيخ أحمد بن محمد بن راشد آل مكتوم رئيس مؤسسة محمد بن راشد آل مكتوم لرعايتكم حفل افتتاح مؤتمر دبي العالمي للسلام. شكرا للحضور. كل الأمنيات بنجاحكم في تحقيق أهداف المؤتمر خدمة للسلام والمحبة والخير في ربوع العالم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. He created the universe. To him belong the heavens and the earth. The ever-living, he is the first. He's the owner of mercy. He sent his messengers to warn his creatures of the grave dangers of worshiping other than Allah. There is none greater than the Creator. Allahu Akbar.